الحسن. صباح الخير متابعينا، شلونكم؟ اليوم عندنا سياع الدار اللبن أو دار الطين، مو مجرد مكان، هو ذاكرة وطن ورائحة تراب ممزوجة بحنين لا يزول. خلونا نرجع بالزمن الماضي ونعيش لحظات من زمن صحيح ما يرجع بس يظل حي بالذاكرة. تابعونا نهاية الفيديو وخلونا نشوف غليص اليوم ايش عنده جبلة واحد، خلينا نروح نساعده ونوثقها لكم. لا تنسونا بالمتابعة واللايك، مشاهدة ممتعة. سلامي سلامي تصلب الله يا مرسال. ابو سلامي تصلب الله يا مرسال، ودمع بركان والمرسال. ماني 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 يا اخوي، جيت قرب الدار يا ويلي. والله يا اخوي جيت قرب الدار مرسال الولي، الولي خبرك عن الجوال. ايه هذول الزلمة ما تكونوا، لا هذول. ايوه، هاي العمالة تبرد القلب. ايه.